الله اكبر. اثنين ثلاثة بس، اثنين ثلاثة شباب ان شاء الله. ما اشتغل الضوضاء، ما بيشتغل. ما بعرف. يا الله. يا صبحي شغل الفلاشة. ما بعرف شغله، تعال شغله. لا الكل يفوت، لا الكل يفوت، خليكم ورا. ايش هذا؟ طلع لي هون، خليك واقف هون انت. اخوتي شغل لك، شغل فلاش، شغله. ما بيشتغل يا اخي. ما بعرف شغله. الله اكبر، هاي خنادق المرتدين الخنازر البغدادي. طويل. الله اكبر. طويل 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 طويل. مجموعة للدواعش. الله اكبر، الله اكبر، جايينكم يا خنازير البغدادي. الله اكبر. Şimdi biz El Bab'ın içindeyiz kardeşim. Allahu Ekber. هاي عم بمحيو. جيبوا دواليب، جيبوا دواليب من برا. الله أكبر، المنتصر بالله، يقومون. يقومون بتمشيط خندق تابعة للداعش. الله أكبر ولله. يا شباب هون خندق طويل. الله، الله أكبر. اطلع ابو ناصر، اطلع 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 يا شباب، اطلع شغال. يلا يا شباب، فيها ضغط طرف.